كايرو. النشيد الوطني حد لا عاصم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ها نحن اليوم ذكرى الكشافة الإسلامية المؤسسة، ولا ننسى دائما الذاكرة تاعنا، ولا ننسى محطات الجزائر في كل محطة. نترحم على روح الشهيد محمد بوراس اللي أسس الكشافة الإسلامية سنة 1936، نتمنى له الرحمة وأن يسكنه الله مع الشهداء في روضة الجنة. كما لا ننسى الذاكرة تاعنا ولا ننسى الكشافة الإسلامية والدور اللي قام فيه الكشافة الإسلامية منذ تأسيسها وأثناء الثورة التحريرية وبعد الاستقلال، وها نحن اليوم واقفون في هذه البلدية لنحيي هذه الذكرى. فالمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. عاشت الجزائر حرة مستقلة، الجزائر الجديدة والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.